هادي ال seller ديالنا وديما مضاربة مع الميساجات واتساب باش تكونفيرميهم. قهروني بشحال الثمن، صيفط تصاور ما كيبقاوش يجاوبوا، عييت. بغيتو تهناو، خبطوا معكم ديك follow وكملوا الفيديو حتى الاخر. الحل هو تحولي ال leads ل product page بكل بساطه، حيت ال client اللي كيعمر ال formulaire كيكون دار واحد l'effort، يعني lead qualifié. هنا كيجي الدور ديال Configrow. كنتصلوا ب le client في 5 ديال الدقائق، كنصدموه بالاحترافيه وما كنبقاوش نضيعوا الوقت في ال négociation الخاويه. ونزيدك كنديروا suivi service après-vente وكنعطيوك data recommandations باش هكا كتطور من ال business ديالك. الكره عندك، يا اما تبقى مرون في واتساب اولا تخلي Configrow تنظم ليك الرباح ديالك. ولا ضاع عليك العرض ديال 30 commandes livrées فابور، ما تضيعش عليك العرض ديال 10 ديال les commandes livrées فابور. خلي comments وغادي نتواصلوا معاك في الخاص. في الفيديو الجاي غادي نشارك معاك كيفاش تكونفيرمي leads ديال ال website بطريقة professionnelle، وما تنساش follow. Configrow. Grow with confidence.